بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نصلي ونسلم على خير من هدى الناس رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أحبابي الكرام، أحييكم عبر هذه القناة المباركة، قناة سلام الإعلامية، وفي حلقة متجددة في برنامج مع اللغة العربية. أسعد كثيرا أن نستضيف ضيفنا العزيز الذي استضفناه قبل أسبوعين، البشمهندس إدريس إبراهيم آيم. سنلتقيه بعد قليل وحديثنا معه عن كتابه الذي أصدره في العام الماضي تحت عنوان مدينة جندع الخضراء، تاريخها أو تاريخ مدينة جندع الخضراء. لحظات ونبدأ معكم ومعه هذه الحلقة، فكونوا معنا سادة المشاهدين والمشاهدات. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ونصلي ونسلم على سيد الخلق رحمة العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل عليه وعلى آله وعثرته والصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ها نحن نلتقي بأخونا العزيز البشمهندس إدريس إبراهيم آيم في لقاء متصل مع الحلقة السابقة. بشمهندس، أهلا ومرحبا بك في قناتك، قناة سلام. أهلا وسهلا أخي أحمد، أحييك وأحيي كل كادر العامل في قناة سلام الفضائية، وأحيي كل المشاهدين عبر قناتكم. بارك الله فيك، ونحن نسعد بك للمرة الثانية، وإن شاء الله يتواصل الحديث معك، ونسأل الله أن يوفقك فيما تحب وترضى إن شاء الله. بشمهندس، توقفنا في الحلقة السابقة من كتاب تاريخ مدينة جندع الخضراء على أن نجيب، يعني عندك أنت إجابات على تساؤلات الذين تابعوا حلقاتنا سواء كان عبر هذه القناة المباركة أو في الريسات كما وضحنا سابقا. فيا ترى ما هي أهم التعليقات التي قرأتها؟ بعد ذلك سندخل على إيضاحات أخرى إن شاء الله. تفضل. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله عليه وسلم. أخي أحمد، أولا أشكر كل الذين تفاعلوا مع ما ذكرت وكتبت، وأشكرهم وأشكر التعليقات التي أتت إلي، سواء كان في صفحتي الخاصة في الفيسبوك أو في اليوتيوب، أو أيضا عن الناس اللي اتصلوا بي بالخاص بالماسنجر وكتبوا تعليقاتهم بالماسنجر. أشكرهم جميعا. بارك الله فيك. وطبعا إرضاء الجميع غاية لا تدرك، هذا شيء معروف يا أخي أحمد. نعم نعم. وأنا صدري رحب، وأتقبل كل الانتقادات وكل النصائح، والحمد لله هذه هي شخصيتي يا أخي أحمد. أنا تقريبا كتبت، قصدي نشرت الكتاب قبل صدوري في صفحتي في فيسبوك. 80% تقريبا من المعلومات الموجودة في الكتاب نشرتها في الفيسبوك. جميل. ما في تقريبا كاتب ينشر أسرار كتابه قبل، فهذه تعتبر سابقة يعني. شفتها. بعدها برضو لسه ما سويت أنا تدشين للكتاب. الكتاب سوف يتم تدشين الكتاب إن شاء الله بعد صدور الطبعة الثانية بإذنه تعالى إن شاء الله. فأنا عندما كتبت هذا الكتاب، زي ما يقول أخواننا السودانيين، أنا والعياذ بالله كلمة أنا ما أحب عمل نصكم، أحب العمل يكون عمل متقن وعمل جاد. فبالتالي قبل ما أبدأ في هذا المشروع، يعني مشروع كتابة الكتاب، تأليف الكتاب، أنا قرأت الكتب والوثائق التي نشرت أو كتبت أو تحدثت عن تاريخ هذه المنطقة.
فمن ضمن الأخوة سامحوا الله، معظم التعليقات طبعا كانت تعليقات إيجابية والحمد لله، وبعض منها كان فيها نصح. بعد الأخوة واحد من الأخوة قال لي: يا أخي وصفني بعدم إلمام بالتاريخ وأردد كلام المقاهي، ووصفني بأنه أنا إنسان طيب وساذج في نفس الوقت، وصدق كل ما أسمع. غريب. فطبعا أنا واحد من الناس، أنا أصلا ما أجلس في المقاهي، ما عندي وقت يا أحمد لكي أجلس في المقاهي، وأهل لندن يعرفوني يعني. حتى لما كنت طالب في ليبيا لا ألعب كشتينة ولا أقعد في المقاهي، دائما أحاول أسوي شيء يفيدني يعني صراحة. نعم نعم. و... وحتى ولا أشاهد مباريات، حتى الأندية الموجودة دحين في الإنجليزي للأسف أنا معلوماتي عنها صفر بالمناسبة. انت والناس يتابعون. في مصنع في مصنع كرة القدم. ايوه الناس يتابعوها من الخارج، احيانا لما نسافر يناقشوني في الكوره وفي الانديه الانجليزيه، يعني اشعر بحرج يا اخ احمد. يعني هم الناس اللي موجودين خارج بريطانيا عندهم معلومات اكثر مني. فشوف يا اخ احمد، الكتاب الذي كتبه كافاليري دانتي اودوريتسي هذا يعتبر من امهات الكتب، كتب التاريخ في منطقه سمر. هذا الرجل رجل أجنبي، وأنصحك لكي تقرأ هذا الكتاب وتقارن ما كتبته أنا يا أخي ان شاء محمد. الله ان شاء الله. هذا الكتاب الرجل كان راجل أجنبي، راجل إيطالي، كتب بتجرد، وكل واحد أعطاه حقه، حتى البلو لم يسلموا منه. يعني ذكر الصراعات اللي كانت موجودة في عائلة البلو من أجل الحكم يعني. وهذا شيء طبيعي طبعا في كله، حتى الممالك الإسلامية هذه كانت تعاني من الصراعات الداخلية من اجل النفوذ. نعم. شيء معروف هذا يعني، شفتها. ولكن الرجل اعطاهم حقهم للبلو يعني صراحه اقول لك. من ضمن الاشياء اللي ذكرها يا اخ احمد بان احمد عامر قنع هو مؤسس سلطه اسره بلو في مسوع. مم. ويقول هو ايوه، ويشير في كتابه بعد نزوحها من بركه اثر حروب بينها وبين الفونج. يقال قبيله بلو كانت تدافع عن المنطقة الغربية ضد مملكة فونج، وتم هزيمتها، ومن ثم استقرت في سمر. عرفتها؟ ويقول ويشير في كتابه أن عائلة البلو الحاكمة منذ 400 عام، يعني الكتاب بالمناسبة ألف عام 1910. يا سلام. عرفتها؟ كان يصل حكمها إلى بوري. بوري هي منطقة موجودة في دنكاليا، نعم. وإلى شمال الساحل، وإلى الساحل. شفتها؟ ويضيف ويقول حكام البلو في حرقيقو وفي مسوع كانوا يتعاملوا مع باطرة الحبشة والعثمانيين تعامل دولة مع دولة. مم. يعني هذا الرجل هو اللي ذكر عن قبيلة بلو، لأنه الناس شككوا في معلوماتي، وهذه المعلومات أنا بالمناسبة حتى أنا قرأت هذه الكتب، شفتها. وحتى المعلومات المتداولة اللي كنت أخذها والقصص المتداولة اللي كنت أخذها من أهلنا كنت أحاول أقارنها نعم. بكتاب ما كتبه كافاليري دانتي. شفتها. ففي أخ من الأخوة طبعا وصف قبيلة بلو بأوصاف يعني سيئة للأسف يعني. أنا ما حأذكر هذا الشيء اللي قاله، ما حأكرره. قبيلة بلو لها احترام عندنا ولها مكانة. يبدو هو عنده غيرة قبلية، عنده مشكلة مع البلو، وهذا شيء يخصه هو، لكن نحن نعرف تاريخنا ونعرف تاريخ قبيلة بلو. ما في شيء. آه، نعم. من ثم ايش قلنا؟ ايوه فقبيلة بلو لها كان لها مكانتها يعني. ايوه، وفي نفس الوقت يضيف حكام حرقيقو كان عندهم علاقات وطيدة مع العثمانيين قبل وهم تحت الاحتلال البرتغالي.
فأيضا هذا الأخ يشكك ويقول الذي استدعى الأتراك هو الأمير أحمد جرانج وليس أمير بلو. أحمد المجاهد أحمد جرانج أو الغازي أحمد جرانج كان عنده مملكته في اثيوبيا. وإمارته. نعم في اثيوبيا. كان في أثيوبيا، وإمارته كانت في مدينة اسمها هرر، شفتها؟ نعم نعم. ميناء مملكة المجاهد أحمد جرانج كان في موانئ جيبوتي وموانئ الصومال، شفتها؟ بينما إمارة بلو كانت في سمر. فكل أمير كان عنده جيشه وكان عنده منطقته اللي يحكمها وكان عنده شعب. فكل الأمراء ممكن كلامهم هذا يكون صح، يعني في جزئية صحيحة، يعني كل الأمراء اللي كانوا على ساحل البحر الأحمر أخي أحمد كان يتصلوا بالأتراك ويطلبوا المساعدة والعون والتدخل ضد نعم بطش البرتغاليين. هذا شيء معروف، وحتى في شمال أفريقيا وتقريبا هذا الشيء ذكرناه قبل كده. صحيح. وحتى الفترة ذاتها باشمهندس، الفترة نعم. التزامنية هل يمكن ذاته؟ أعتقد حتى الفترة التزامنية يبدو ما دقيقة. تختلف لأنه أحمد جرانج أقدم. نعم أحمد جرانج أقدم طبعا، وإمارة بلو جت بعده. نعم معك صح، من ناحية تاريخية ذاته في اختلاف يعني. صحيح. نعم. وبعدين الأتراك بالمناسبة دعموه بقوة عسكرية مشاة تتألف من 900 مقاتل بالبنادق لأحمد جرانج. صحيح. بينما المعركة اللي كانت مع البرتغاليين في سواحل البحر الأحمر كانت في البحر، ما لم الأتراك لم يدخلوا، لم ينزلوا بالمشاة داخل، يعني قصدي بالجيش داخل سمهر، فدعمهم كان دعم فقط في البحر. نعم. جميل جدا. وده يمكن أكثر ما لفت انتباهك باشمهندس، أو ده ما ينبغي أيوة خطأ نعم. الواحد يقول لي ولا؟ أيوة، يعني ترديد كلام المقاهي هذا كلام ما عنده أساس من الصحة صراحة. يعني أنا لو ما أمتلك المعلومة الصحيحة ما أكتبها، لأنه ليش يورط نفسي يعني. يعني سبحان الله. طبعا نحن نمر بأزمات مركبة أخي العزيز. نعم. يعني نحن في مجتمع، المتنبي قال قبل 1400 سنة: إنا لفي زمن ترك القبيح به من أكثر الناس إحسانا وإجمالا. بس أن تترك القبيح. ناسنا بس لو تركوا القبيح ذاته، نحن ماذا يعني؟ مفروض ناسنا يعني بكل المقاييس واحد يكتب كتاب ويتكفل بطباعته وبحث المعلومات وتدوينها وتفريغ المعلومة، أحيانا تكون مسجلة، وعنة الكتابة والتأليف والجري هنا وهناك وتدخل. بالله لا يشكر إنسان يقوم بمثل هذه المهام. لكن وربنا قال: لا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين، على فكرة. وهذا يعتبر جزء نعم. من الفساد في الأرض على فكرة، أن تبخس الناس أشياءهم وتقلل من شأن الآخرين وتعمل كده. هذا خراب في الأرض. ولذلك صح. نحن بالذات الناطقين باللغة العربية، ونحن خلونا نقول بشكل صريح: أخواننا والله اللي بيكتبوا بلغة التجرينيا، شركائنا في الوطن الأعزاء، يعني ما في، أنا ما شفت، بنتابع، ما شفت الانتقادات التي توجه للكاتب العربي ومن يكتب باللغة العربية في إريتريا. هذه والله جزء منها، يعني نسبة 10% منها ما توجه لمن يكتب باللغة التجرينية، بل بالعكس، أي كلام مطبوع على طول أول الشراء ده ما في 2 3. وإذا كانت هناك تعليقات فتتم في إطار الإشادة والنقد البناء، لكن ذلك التجريح المخل بالآداب والأخلاق لا نجده إلا في أصحاب هذه اللغة مع الأسف الشديد. فأعتقد هو ينطلي، يعني يأتي في هذا السياق. يعني أنت بالله لا تشجع ولا تخلي الناس يكتبوا ويتحملوا جهدهم وعنتهم. بالله ماذا استفدت هسي على المستوى الشخصي باشمهندس؟ طبعا لا شيء، من عمرك ومن زمنك، ولكن فائدتك الكبرى أنك وثقت لأهلك ولمنطقة ذات أهمية تاريخ قبائل. كما قلت ذكرت أكثر من 1000 شخص مدون تاريخهم. فبالله عليك الله جلسة في قهوة
يعني تستطيع أنا أتحدى أصحاب المقاهي والذين نعم. يعكفون هناك ويعتكفون مع الأسف الشديد في المقاهي، والله نتحداهم أن يجمعوا 100 شخصية بس ويتحدثوا عنها ويوثقوها في كتاب، أخرجوا لنا من تلك المقاهي بشيء يمكن أن يشفع. نعم. فأعتقد هذه مسألة. معلش، وفي تعليق آخر برضو. تفضل. يعني أحيانا المعلومة الكاذبة عندما تردد فالناس تأخذها كأنها حقيقة، خلاص يعني شيء مسلم به. في كلام جانب الخاص، وهذا الكلام وكأنه شيء منظم. في ناس مجموعة يعني بتردد هذا الكلام وجانب من جهات مختلفة. نعم. يقول لي القبائل التي ذكرتها أنت في كتابك كلها قبائل الساحل. ويقول هذا الحلف الناطق بالتجري، ما أدري من أي جايبين هذا المصطلح، سوف نعمل ليل ونهار لكي نفتته. فأي حلف يتكلموا أنا ما أعرف. يا الله. نعم. أي. القبائل التي ذكرتها أنا كلها قبائل سمهرية. شر البلية ما يضحك طبعا. ما أدري والله العظيم. ربنا ما يتم مرادهم يعني. لا لا، ناس هو ذاته ما شايفين في حلف استعماري في البلد. ناس قاعدة تعايش ما يجمعوا أسلحتهم دي كلها يا باشمهندس ويضربوا لنا هذا الاستعمار الموجود في البلد اللي بيحارب هذه اللغة والثقافة ويفتت المجتمع الإيراني. نعم. نعم أخي أحمد، فهو يقول هذه قبائل سمهر. هذا الرجل مسكين لا يعرف ولا يفقه شيء، أنا متأكد ما عاش في إريتريا. شفتها؟ هو أخذ المعلومات هذه من الجلسات الخاصة، من المقاهي. وجلسات المقاهي. أي والله أنت أشرت إلى حاجة مهمة، تفضل. أيوه. من حلايب يا أحمد أخوي، شرق السودان، ساحل، سمهر، شفتها؟ هذه وداخل في وسط إريتريا. هذه قبائل كلها قبائل واحدة وكانت تعيش في هذه المنطقة. نعم. وهذا التقسيم بالمناسبة تقسيم ساحل وسمهر وأكولوجيزاي جاء متأخر. صحيح. هم أسسوا الإيطاليين عشان تسهل إدارة المناطق هذه. شفتها؟ من ناحية إدارية عشان تسهل لهم قسموها إلى محافظات. شفتها؟ على سبيل المثال أنا أضرب لك المثال، قبيلة المدى تعتبر تقريبا أنا أقول من أكبر قبائل وأوسع انتشارا في المنطقة. فقبيلة المدى موجودة في شرق السودان يا أخي أحمد، وموجودة في الساحل، وموجودة في سمهر، موجودة في وسط إريتريا، وموجودة في غرب إريتريا في بركة. نعم. نعم. وهذه مناطقها. شفتها؟ هذا الموجود في الساحل يعتبر من أبناء الساحل، والموجود في سمهر من أبناء سمهر، وهو المداوي، هو المدى. صحيح. وهذه القبائل، وهذا ينطبق على كل القبائل اللي ذكرته أنا. فهذه قبائل، هذه مناطقها، وهذه مناطق تواجدها من حلايب لحد مصوع. هذه قبائل كانت تعيش مع بعض. شفتها؟ فبالتالي هذا الأخ يعني المشكلة ما أدري مهندس، إيش المشكلة عنده، إيش من الحقد عنده معه. لا هو شوف، يعني زي ما بيقولوا أنت يمكن أن تجادل 100 عالم نعم. وتقنعه، ولكن قد لا تستطيع أن تجادل جاهل واحد وما تستطيع أن تقنعه. المشكلة هي مشاكل مركبة. أولا هؤلاء الناس لا يقرؤون في البداية، لا يقرؤون، يعني بمعنى اللي ينتقدوا ديل تلاقيه لو قلت له قريت كم كتاب، ماذا قرأت في كتب القوميات والقبائل والسكان والمناطق؟ الله أعلم يكون قرأ شيء. الشيء الآخر باشمهندس إنه كتار من الناس اللي يتحدثوا عن إريتريا وهم لا يفقهون، لم يعيشوا في إريتريا كما تفضلت. طبعا مش المعايشة أحيانا، المعاصرة حجاب أحيانا، لكن ما نحن بنتكلم عن مناطق ما عشنا فيها، مش كده؟ لكن هذه المناطق ممكن أن تزور عبر القراءة، عبر الاستماع، عبر الحديث من خلال الناس، عبر السؤال، عبر البحث عن وثائق ومعلومات وهكذا يعني. فليس بالضرورة أن تعيش. لكن مشكلتنا نحن في عدد هائل من الشعب بالذات الناطقين باللغة العربية، ونحن نقول صراحة يعني إنه في عدد هائل منهم بالذات الذين يتصدون في السوشيال ميديا المفتوحة دي بالمجان هم
إن لم يكونوا عاشوا برا لسنوات طويلة، ربما يكون لم يولدوا في إريتريا ولم يزوروها، والطامة الكبرى لم يقرأوا عنها ولم يستمعوا إلى أحاديث الناس الذين عاشوا وقرأوا وكتبوا بتاع. بالتالي منطق معوج وما تقدر تقنعهم نهائي. في مسألة القبائل التي ذكرتها باشمهندس، في قبائل تتجاوز هذه الحدود الجغرافية الصغيرة الإريتريا دي الصغيرة، الدولة الصغيرة دي تتجاوز إلى دول أخرى، نفس القبيلة تتجاوز إلى دول أخرى. قومية العفر مثلا الآن تتجاوز حدودنا. خليك في حدود إريتريا، يوجد في منطقة سمهر، في الساحل، في بركة، في الوسط، في المرتفعات. يتجاوز يدخل إلى إثيوبيا، يتجاوز إلى إقليم، إلى جيبوتي، جزء منهم يدخل إلى الصومال. قبائل الحدو مثلا، قبيلة الحدو زي ما وصف أخونا الكاتب الزميل إسماعيل قبيتة، قبائل الحدو دي تتجاوز كل هذه الحدود. قومية أو قبيلة الجبرتة، أنا دائما أميل إلى تسمية قبيلة. هذه القومية ذات مفهوم استعماري هلامي، برضو ركزوا هذا المستعمر الموجود. ما في الشعب الإريتري هنالك قبائل، وحضرتك أنت تذكر كنت القبائل ولم تذكر القوميات، لأنه مفهوم القومية فيه بعد سياسي وفيه بعد استعماري. فقبيلة الجبرتة ذاتها نحن نبشر الناس على أنها تجاوزت إريتريا ذاته. في جبرتة في السودان، في جبرتة في العراق، في جبرتة في الأردن، في جبرتة في لبنان، في جبرتة في الجزيرة العربية دي كلها. الجبوري بيسموها الجبوري في العراق، وهكذا في سوريا. ماذا ستقول يعني؟ وكل من يعيش من القبيلة الفلانية في منطقة يأخذ اسم المنطقة، وهكذا الناس. فانتوا والقبائل الناطقه بالتجرايت يعني نفس الشيء، يعني هذا ينطبق عليها. يعني مملكه البيجا دي كانت ممتده من زي ما يعني الان البيجا ممكن نقول ممتدين في 4-5 دول. نعم، اريتريا، السودان، مصر، وجزء منا برضو دخلوا على جيبوتي وعلى الصومال وهكذا. فما لا تثريب عليك من مثل هكذا انتقادات. وكافاليري دانتي، أنا أنصح أي إنسان مثقف يريد أن يعرف عن قبائل سمهر ويريد أن يعرف عن منطقة سمهر أن يقرأ كتاب كافاليري دانتي أودوريتسي. هذا كتاب مهم جدا، والراجل كان يتكلم بتجرد وكل واحد أعطاه حقه بالمناسبة. نعم، هسه ده يقولوا له شنو يعني؟ برضه جلسات قهاوي ولا جلسات سبحان الله. قسم مواضيع اقليم مسوى قسمها الى 4. باشمهندس، ايه رايك على التقسيم هذا؟ نجي في الجزء الثاني، بس نخرج فاصل ونرجع. استاذنك باشمهندس. نعم، بس اذكر معلومه عن تقسيم. نعم، انا ذكرت في كتابي. ايوه، لا نجيها طوالي هسه بعد الفاصل القصير. مشاهدينا الكرام، نعم. هذه شبكه سلام وقناه سلام الاعلاميه المباركه، وانا يشرفني دائما اقول مباركه للبركه التي نعرفها ويعرفها المشاهد الكريم. حلقه في برنامج مع اللغه العربيه، الحلقه 53. فاصل قصير ونعود ان شاء الله. طيب مشاهدينا الكرام، عدنا بحمد الله سبحانه وتعالى، ومعنا أخونا البشمهندس إدريس إبراهيم آيم من مقر إقامته في لندن. نشكرك مرة ثانية. قلت لي الكاتب الإيطالي قسم إقليم سمهر إلى كم أقاليم؟ إلى 4. تقدر مقاطعات أو إلى 4 مناطق. نعم. تفضل. ايوه، قال اولا مسوع، اللي هي مسوع وحطملو وام كلو وامبيرمي ومعاهم حرقيقو، هذا اعتبروا شعب واحد، يعني منطقه واحده. ذكر قبائل عساورته السفلى، اخواننا العساورته اللي هم ناطقين بالتجرايت. ايوه، عساورته السفلى، وقبائل الساهو، وقبائل عقنبوسة. طبعا يقصد بها قبائل الناطقين بالتجرايت، مش كده؟ لا، قبائل الساهو، العساورته معظمهم اللي في سمهر اقدر اقول لك 90% هم ناطقين بالتجرايت. هم ديل اللي نسميهم سيهو مثلا؟ مسميهم العساورته السفلى.
العساهورة العليا الموجودين في المرتفعات. لا، السيهو لما نقول هسي مثلا قبائل السيهو هم عساهورة السلطة، هم نعم، العساوات، يسموهم في نعم، الساحل الناطقين بالتجريت. الناطقين بالتجري. نعم. نعم. وبعدين ذاكر قبائل عقنبسة وقبائل الساهو، هذول ذاكرهم مع بعض. وبعدها ذاكر قبائل مناطق جزر دهلك، الجزر الموجودة في البحر، فهي كمان تابعة مفوضية إقليم مسوع، دهلك والجزر اللي حواليها. جميل. وذكر قبائل بلاد السمهر وقبائل السمهر. بلاد السمهر وقبائل السمهر هي المناطق عائلة وعسوس ومسحليد، شفتها، وقدم سقا، شفتها، ووايرة، شفتها، وعشومة وعد فيها. عسكر. نعم. عشومة. عتشومة. كل المناطق هذه سماها بقبائل مناطق السمهر وقبائل السمهر. وهذا الشيء أنا ذكرته في كتابي. كلمة سمهر أصلا أطلقت على عائلة وعسوس وقمهوت، سوري نسينا قمهوت، ايوه. وقمهوت وعتشومة وعد عشكر. هذه المناطق الأتراك كانوا يأتوا بخيولهم لكي ترعى في هذه المناطق، لأنه كان فيها مراعي، فكانوا يسموها زمهري، ومنها سميت سمهر. وثم إقليم كله سمي بهذا الاسم. وهذا الشيء أنا ذكرته في كتابي. وأيضا الكاتب أشار لهذه المعلومة يعني، بارك فبالتالي الله. أنا لما أتي معلومة من رأسي من جميل. ضمن الأشياء اللي فدحين ممكن ممكن تقريبا أجبنا على إيضاحات. نعم، شكرا لك. أجبت أنت على تعليقات نعم. الموضوعيين وغير الموضوعيين. نعم. هل لديك مزيد من التوضيح يعني أنت بعد ما كتبت الكتاب برضو وقفت على أشياء، وفي الطبعة الثانية طبعا حتضيف حاجات كثيرة، فعندك نعم. مثلا مزيد من التوضيح يا باشمهندس ريس؟ أيوة. بالنسبة طبعا في أشياء ما ذكرتها. في فترة الانتداب البريطاني طبعا قلنا اهتموا بالتعليم، وعملوا مجمع للمكاتب الحكومية في منطقة بونسبيرو. نعم. ففي هذه المنطقة طبعا نصبوا الحاكم، سوري مش الحاكم، نصبوا القاضي المدني اللي هو العم عثمان صالح قدم، وأيضا القاضي الشرعي اللي هو الشيخ محمود المصري. وأعطوهم طبعا مكانة ومكاتب في بونسبيرو. الشيخ أحمد محمود المصري أنا ما ذكرته، يعني المعلومة للأسف جاتني متأخرة، ولكن سوف أذكره إن شاء الله في الطبعة الثانية إن شاء الله. طبعا ذكرت لك كيف إقليم حماسين كان يتربص بقندع، وكان كان يحاول يعني جاهدا إقليم حماسين ضم قندع إلى حماسين، باعتبار قندع مناخها لا يتوافق مع منخفضات إريتريا. فهذا صراحة يعني شيء عجيب يعني وغريب، يعني منطقة عجيب وغريب. يعني ما هو نغفة تعتبر أبرد منطقة في إريتريا، ما يأخذوا نقفة أبرد من أسمرة فعلا. نعم. فحصل اجتماع عام 1958 حصل اجتماع في منطقة نفاسي. وفد كان يضم من كبار الشخصيات لإقليم حماسين، وجلهم كانوا من أحزاب أندنت. وأهل قندع حشدوا كل ما عندهم من رجال، يعني سواء كان من العيان وعمداء القبائل. وحصل اجتماع كان يمثل أهل سمهر والمتحدث باسمهم العم آدم كباشاي. كان العم آدم كباشاي فصيح اللسان ويجيد اللغتين التجرايت والتجرينيا إجادة تامة.
وبدأ وفد إقليم حماسين بالكلام وقال أن مناخ قندع لا يشابه مناخ سمهر، وقندع أقرب لأسمر من مسوع. وبعدها بدأ ممثل وفد قندع العم آدم كباشاي بالحديث وقال فيه، معلش أنا حقرأ من الكتاب هذه المرة. أبشر أبشر، لا لا، ونحن لا بد نستمع. نعم. وقال في فترة حكم الأتراك كانت حدود سمهر حتى منطقة أوفوشالي. أوفوشالي دحين تسمى بسيدشي، تبعد من أسمرة 16 كيلومتر. غير اسم سموها سيدشي. سيدي شايبة. أوفوشالي، قال حتى أوفوشالي يسكنها أبناء سمهر. كان هناك مكتب ربما. لا، منطقة هي، ما أدري. منطقة، أوكي. أكيد نعم، منطقة هي. فقال العم آدم كباشاي حتى أوفوشالي يسكنها أبناء سمهر من الناطقين بالتقرايت والساهو. وسأل عمنا آدم كباشاي، كان راجل محامي وفصيح في نفس الوقت ويعرف كيف يتكلم، فقال له عندما يولد المولود للوفد الحماسي، عندما يولد المولود من يسميه؟ قال أبوه وأمه والدينه ولا واحد غريب؟ فالراجل قال له أكيد، قال له أبوه وأمه والدين هم اللي يسموه. فقال له أسمع، هذه المناطق قال له كلها معظمها، قال له من قندع لحد السيدشي أو الأوفوشالي، القرى أسماء القرى كلها أسماء مسمية بالتقرايت وبالساهو، ما في قرية مسمى بالتقرينيا. أيوه، ما يتكمم بدأ من قندع، مداربة، شقالي، درفو، منصفت، علي قوباي، عد عروتاي، قطان ذكرى، 4 ربع، حوزيد، دقر حليب، امات كلات. بعدين طبعا هم غيروها الى امبات كلات، هي امات كلات. امات الجينت، امات كلات. الجينت، مادة، وليسا. ليسا طبعا هذه في قصة حب يعني معروفة. واحد من ابناء قندع حب واحدة من بنات ليسا، فكانت في اغنية تقول ليسا الالباب مثل قيسا. يا سلام. ايوه ايوه. محابار تم تغيير الاسم الى ماي حبار. لا، هي محابار يعني التقاء شارعين او منطقتين يعني. لا التقاء 3 شو اسمه ريفرز، اللي هو انهار. نعم، ملتقى يعني. سموها محابار. ايوه، مجرى. ايوه محابار. الالتقاء هي محابار، تعني الالتقاء، هي نقطة التقاء ل3 أنهار. العيتن هذه طبعا بالساهو، قلع، أمامعو، عد موسى هذه كمان منطقة كان يسكنوا فيها أهلنا الساهو، بعدين تم تغيير الاسم إلى عد نفاس. هي الاسم قلع، الناس هسه يقولوا قلع. لا قلع يا بالتقرايت، وبتقرينيا يسموها قلعي. الاسم السائد الآن قلع. والله ما عارفه. ايوه، المهم يعني قلع، يعني احنا كنا نسمع، ممكن اللهجات تختلف كمان. نعم لما كنا صغار قلع يسالوا. لا، هم طبعا الاسم هو ناس السكن، هم المصدر، هم يعتبروا الاسم الصحيح عندنا. هي مساكن اخواننا النبره هم. نعم. واستمر السيد آدم كباشا وقال الوفد حماسين اتحداكم من بين السكان هذه القرى التي ذكرتها ان يكون فيها ابناء يعني من سكان حماسين. كلهم قال لهم ابناء سمهر، هم سواء كانوا من الساهو ومن التقري. ولذا هو قال عمنا آدم كباشاي رحمه الله، ولذا نحن نطلب برجوع هذه المناطق إلى إقليم سمهر. بالعكس قال لهم نحن قاعدين نطالبكم بمناطق أنتم أخذتوها. لأن جل سكانها من أبناء سمهر، وفي فترة حكم الأتراك هذه المناطق كانت تحت نفوذ نائب حرقيبي. طبعا وفد حماسين سمع كلام لم يكن يتوقعه، يعني لم يكن يتوقع. ايش رد بحاجه؟ رد كلام قوي.
امم وقال له، قال طبعا عمنا ادم كباشاي قال له اذا انا هذا كلامي فيه كذب قالوا ومبالغه، شفتها، ادفع غرامه قالوا عمنا ادم كباشاي للوفد حماسين. امم اذا كلامي هذا فيه نوع من الكذب وافتراء قال له انا ادفع غرامه 5 زرابع بالتقرينيا مكتوبه اب حدا ورحي زت ولدا حدا. يعني العقوبة عقوبة بما تذكر يعني. ايوه قال اتحدى في حال ما يكون كلامي هذا غير صحيح ان احضر 50 ثورا بلون واحد ومولودين في شهر واحد. شفتها؟ تحدي، يعني يعني قبل بتحدي كبير. ايوه. امم وقف وفد حماسين عاجزا امام هذا التحدي، بل فقد اعصابه وبدا يردد كلاما طائفيا وقال فيه: زرب اسلاماي كنت ابتب حريه بي زرت ابتب. معنى كلام المسلم هرطقه لا يؤخذ به وليس له قيمه. يعني الراجل صار عاجز، يعني ما قادر يدافع ولا ايوه. قدر. حتى انت عارف هسي عشان كده، يعني هل نعم. هذا كلام وفد حماسين ده يمثل مم. اخوان المسيحيين؟ لا يمثلهم. لا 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 ابدا، هم هذول كانوا من عندنا يعني اصلا. هذا وأدين ممكن ما يكونوا اريتريين على فكره. بالتاكيد بالتاكيد، وانا ايوه. حاقول لك كمان سكان حماسين، حاجيك في سكان حماسين شفتها. هم هذول ما يعني الناس كان عندهم مصالح، هم اصلا مصلحتهم ايش؟ هذه المناطق كان فيها بساتين وكان فيها مزارع، شفتها. امم عايزين يضموها الى حماسين عشان ايش؟ هذه الضرائب عشان تدخل في خزينه اقليم هناك محافظه حماسين، امم ومن ثم يعملوا تغيير ديموغرافي زي ما هم عايزينه، لانه حيملكوا الارض وحيملكوا الممتلكات الموجوده والمزارع حتكون تحت رحمتهم. شفتها؟ يعني نظره توسعيه هي، بل انما اخواننا المسيحيين بصفه عامه صراحه يعني بريئين كل البراءه من هذه التصرفات نعم الحمقاء. نعم نعم. فقال العم ادم كباشا ورد عليه قال له، هو راجل كبير اللي كان يتكلم، هو كبيرهم راجل كبير طاعن في السن، قالوا اللي كان يتكلم زارقي خستاناي نسيقي وزارقي وينشو نتيقي. قال له هكذا انفض الاجتماع ورجع وفد حماسين دون الحصول على مطالبه. وهذه حادثه طبعا رواها لي العم محمد رمضان، والقصه معروفه هو كان ومتداوله. برضو الوفد بتاعت منطقة سمهر برضو أخذته الهاشمية، ورد الفعل كان شوية برضو قاسي شوية. لا أمم. قاسي شوية، لا احيانا يمثل برضو سكان هو رد لا بس فعل. احيانا المتحدث يجب ان تتكلم معه باللغه التي يفهمها. نعم انا معك، يعني انا ضد الكراهيه وضد الطائفيه صراحه، اقول لك انا اؤمن بالتعايش السلمي، يعني نعم نعم. صراحه اقول لك هذا هو اهم شيء. ومن ضمن الاشياء يعني نحن عاشوا معنا اخواننا المسيحيين بكل امن وامان وسلام، وحتى تبنوا لغتنا اللي هي لغه التجرايت، يعني كانوا يتكلموا بلغه التجرايت وكانوا يجدوها افضل مننا، يعني في سمهر سواء كان في قندع او في مسوع. فهذا مجرد كلام تاريخي وليس نعم نعم. ايش اسمه للنعرات. نعم. لكن ما هو تاريخ نعم. ونذكره. باش مهندس، نحن ايوه. قربنا ننهي هذه المقابلة، عندنا كذا نعم. دقائق. دار أسألك أقول إنه الكتاب، هذا الكتاب القيم وبمحتواه من نعم. معلومات في غاية الأهمية، يعني فصول ما شاء الله، وبحث وتنقيب في التاريخ. تفتكر نعم. باشمهندس وانت قاعد مع روحك كده انه العنوان اللي خطيته تاريخ مدينة قندع الخضراء اوفى هذا الكتاب ومحتوياته؟ هي تقول يعني ممكن كان اغير. انا معاك انك قاعد تتكلم عن تاريخ، مم. لكن كلمة التاريخ دي لمن لم يكن متخصص في علم التاريخ، يعني مرات يشوف تاريخ زي تاريخ اليوم ما 11 سبتمبر مثلا ويعديها نعم. كده. ما لا نعم. تاريخ تقول لك مثلا. فهل نعم. العنوان اللي خطيته عبر عن محتويات هذا الكتاب؟ احترامي لكلمة تاريخ ما حاجة سهلة يعني. نعم. طبعا انا انسان متخصص، خبير زراعي، وتخرجت من كليه علميه مم. للاسف. يعني طبعا لما كنا في ثانويه
في جامعة معظم عمر المختار المدرسين بليبيا الشقيقة. نعم. هاي معظم المدرسين اللي كانوا يدرسونا كانوا علمانيين ناصرين، وكانوا يستهزئوا باللغة العربية ويقللوا مكانتها ويقللوا من مكانة التربية الإسلامية، ويستهزئوا بمدرس اللغة العربية ويتعالوا عليه يعني. شفت؟ يعني خلونا نحن نتوجه إلى هذا العلمي. كان يقولون لنا، كان عندنا مدرس أذكر كان يقول لنا اللي عايز يكون حمار يتجه إلى القسم الأدبي. شوف سبحان الله. والله أيوة. إذا أذكر هذه العبارة، يعني عشان ينفرونا من القسم الأدبي. لكن اتضح لي أنا لما جيت هنا في بريطانيا، الناس الخريجين من القسم الأدبي هم القادة، وهم اللي يعرفوا أسرار المجتمع. هنا الدحين عندنا في بريطانيا أو في أي معظم رؤساء اللي تعاقبوا على رئاسة الوزراء شفتها هم محامين شوف. أيوة. وقضاة. صراحة أقول لك هم اللي يحكموا. وده مساق أدبي طبعا. نعم، ناس القسم الأدبي هم اللي يوجهوا، والإعلاميين طبعا طبعا. والدعاة كلهم هذول خريجين أدبي. هم المهندس ولا الطبيب هذه شغلته معروفة، هي يشتغل في مجاله، وحتى أحيانا ما يكون إنسان مثقف وواعي، غير أنه معلوماته تكون محدودة فقط في مجال في مجال تخصصه. فأنا لما جيت هنا ندمت أن أنا ما درست القسم الأدبي، وما تخصصت في جغرافيا، وما تخصصت في التاريخ. صراحة أقول لك يعني. يا سلام. فأنا اجتهدت بقدر ما أستطيع لكي أحفظ حقوق أهلي وتاريخهم، وساهرت. تشكر أيما، شكرا على ذلك. والله العظيم ساهرت وتعبت. شفتها لكي ألف هذا الكتاب. هذا الكتاب لم يأتي هباء يا أحمد. أنا العظيم أنا أحب أن أتقن الأشياء. وبالمناسبة أنا أحب أخذ المشاريع، مشاريع التحدي. مشاريع التحدي. أخذ مشاريع التحدي، يعني أحب أتحدى. شفتها وما أقبل بالهزيمة. استغفر الله العظيم كلمة أنا ما أقبل بالهزيمة. أحاول أنتصر بأي مشروع. قال شاعرنا الكبير: على قدر أهل العزم تأتي العزائم، وتأتي على قدر الكرام المكارم. نعم. هذا الشيء أنا ذكرته عندما فتحت مطعم هنا في بريطانيا. الكل جاني: يا إدريس أنت قاعد ترمي فلوسك، قاعد اخترت استثمار فاشل. سبحان الله. فقالوا لي ما في إريتري مسلم أو أثيوبي مسلم فتح مطعم وإلا خسر. فقلت لهم إيش السبب؟ قالوا لي لأنه إحنا ما نبيع المشروبات الكحولية، فبالتالي مشروعنا هذا خاسر. فأنا قلت لهم أتحداكم وأتوكل على الله سبحانه وتعالى. ما شاء الله. الرزق عند الله سبحانه وتعالى. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. نعم. الحلال واسع. إن الله بالغ. وفعلا هذا توفيق من عند الله. شفته. وأنا اجتهدت وتعبت وساهرت عشان أنجح عملي. ساهرت واشتغلت وتعبت يا أخي أحمد. كنت أشتغل أحيانا 14 ساعة 16 ساعة في اليوم. شفته عشان ايش هذا المشروع ينجح. ما حاجة سهلة. فاليوم اسمه مطعم البحر الأحمر، مش كده؟ أيوة، مطعم البحر الأحمر اليوم عنده سمعة جيدة. أقول لك يعني حسب يعني الكل، يعني تعليقات الزبائن. شفتها إذا تمشي جوجل، سوي جوجل ريتسي ريستوران شبز بوش، عندي تعليقات من الجنود، من الإنجليز، من أفارقة، من العرب وغيرهم يشيدوا بهذا المطعم. ما عدا أهلنا الإريتريين. والله الإريتريين ما يأكلوا أكلي، وبالتالي ما يعرفوا مساكين. سبحان الله. أي نعم. في بعض منهم ذاته ما يعرف إنه في إريتري عنده مطعم في لندن. وفي ناس ذاته مش مستعدة عشان تسمع، ولا مستعدة عشان تعرف. شفتها. مش كلهم طبعا، في أخوة يعني أعزاء. لا والله دي حالة إريتريا محيرة بالمناسبة. يعني أنت عارف أي زول يبدأ في عمل، نعم، يعني وصلنا إلى درجة إنه ما يتمنى له النجاح، ما يتمنوا له النجاح. وبل بالعكس يقول لك واحد فلان فتح حاجة، تقول له بالذات في العمل التجاري:
لك هذول نعم. حيقفلوا بكره، حيقفلوا بكره مع الاسف الشديد. يقول لك كده يا راجل، نعم. ماذا تتمنى الفشل والقفل للزول؟ يا اخي نعم. فليقل خيرا او ليصمت، قول يا اخي ان شاء الله ربنا يوفقه. يقول لك لا. ف يعني حاله غريبه يعني. يا أخي أحمد، مجتمعنا ما يثق في إمكانيات هو عشان ما يثق في الفرد امكانياته الذي. ويسقط يسقط أيوة، حالته على ما الاخرين. عنده. نعم. امم. أنا لما جيت هذا البلد كان في برنامج اسمه برنامج المليونير، امم. فكنت أشاهده على BBC. اللي هو ها؟ من سيربح المليون ولا حاجه لا ثانيه؟ لا لا لا، المليونيرات بالإنجليزي اوكي. كانت الناس اللي جات من بلدها ولا تملك شيء، وأصبحت اوكي. تملك الملايين هنا في نماذج بريطانيا. ناجحه، نعم. نماذج ناجحة، جايبين باكستان، جايبين هنود، جايبين شو اسمه. في واحد أخ باكستاني جاء بريطانيا وهو في جيبه قال $2، اليوم يملك الملايين. لا، يا سبحان الله. اشتغل واجتهد. يرزق من يشاء بغير حساب، نعم. نعم بالتأكيد. فهذا فجابوه الرجل فجابوه اشتغل نموذج واجتهد. لرجل ناجح. نعم. لكن احنا للأسف يعني مجتمعنا يحب الإنسان الثرثار، الإنسان فانت اللي قلت يتكلم في لي كل انت قلت نادي. لي كنت بتشوف هذا البرنامج. نعم. فقلت منها لازم أنا أصبح مليونير. يا سلام، ما شاء الله. والله العظيم. وعزمت وتوكلت على الله. وتوكلت على الله. الحمد لله. وربنا طبعا من يتوكل على الله حسبه. ولولا مشكلة اجتماعية، ولولا مشكلة اجتماعية حصلت لي يا أخي أحمد، لكنت أصبحت مليونير اليوم. ابشر والله، ربنا يخلفك. نعم. ابشر. الحمد لله على كل حال. ابشر انت. لكن أنا يعني. باشمهندس، انت مليونير بامانتك. نعم. وانت يعني شوف، الغنى هو غنى النفس. وانت تشرفنا وتشرف كل انسان بالمناسبه. انت رمز نعم. لانسان ناجح. انت وصلت لاجئ الى البلد، صح؟ نعم الآن بالتأكيد. الحمد لله ما محتاج حتى مساعدة الدولة، المساعدة الاجتماعية التي تقدمها. أنت بالعكس، أنت تساعد الآخرين ويشار إليك بالتأكيد. بالبنان. فادفع وأدفع ضرائب لدولة. ضرائبك للدولة وأنت تتحدث وأنت رافع راسك يعني. بالتأكيد. لذلك الحمد اليد لله الطولى أحمد. واليد العليا خير من اليد السفلى. ولذلك بالتأكيد يا والحمد سيدي لله. الكريم، أنت ما شاء الله ناجح. وربنا إن شاء الله يعني سيأخذ بيدك إلى الأمام. بالتأكيد. إن شاء ولحكمة الله. سبحان الله، حتى المشكلة الاجتماعية التي ذكرتها ربما نعم. لحكمة يعلمها هو، وكفاك شرها طبعا ما في شك يعني. نحمده ونشكره. وسيخلف عليك كما أخلف بإذن على تعالى. الذين من قبلك ومن بعدك إن شاء الله. فلا نحمده تأسى. ونشكره. لا تأسى على الذي مضى، أمامك أكثر من النجاح نعم. بإذن الله. ودائما بإذن نحن الله. عزيزي المشاهد، إن لم نساهم وندفع في عمل النجاح، فيا أخي وندعو، على الأقل ندعو بالنجاح. وصلنا إلى مرحلة أن لا ندعو للناس بالفشل. والله نتمنى يا أخي، بس يا أيها الناس وقفوا دعواتكم للأخوان والأخوات بأن يفشلوا، بالذات في العمل التجاري. ماذا يضير بالله؟ يضيرني أنا ولا أنت ولا بتاع واحد ربنا يفتح عليه؟ وبعدين ربنا إذا فتح على إنسان، في حد يقفل عليه؟ أصلا نعم. ربنا إذا فتح أبوابه ما فيش حد يغلق ذلك الباب. وإذا قفلوا لحكمة يعلمها هو ما فيش حد يفتحه. فيا سيد الكريم، أنت وجه مشرف وعقل ناجح. طيب، جزاك. عندك كلمة دار تقولها للسادة الذين سيكتبون تاريخ مدنهم؟ نصيحة نعم. جرب. وسينبرون إن شاء الله للحديث عن مناطقهم وعن ناسهم، باعتبارك أنت الآن مدرسة. وأنا قلت في واحدة من المقابلات معك تؤسس بارك الله لمدرسة لأدب المدن. والله أنت بالتأكيد. تتكلم بجدارة. أنا أول كتاب أقراه عن مدن ناسا، تاريخها، جغرافيتها، نعم. بشرها، أحداثها، تفاعلاتها، أفراحها، أتراحها، جالياتها، بهذا التوسع ما أمان. وهذا الكتاب بالمناسبة والله يصلح لأن ينظم
في رسائل علمية على فكرة بالمناسبة. شكرا، أشكرك. والله رسائل علمية، شفت، ليس مجرد كتاب. والحمد لله نحن مررنا بهذا الطريق في الدراسات العلمية، دراسات ما فوق الجامعية للبوست جراجويت. ولذلك هذا الكتاب إذا أخذ المنحى والمنهج العلمي في الدراسات العلمية ما فوق الهناية، هذا بالمناسبة ممكن تحضر فيه ماجستير ودكتوراه على فكرة. وهل هنالك أكثر من ذلك يا سيدي الكريم؟ فأنت ما شاء الله. الآن نصيحتك لمن يتأبط شرا نقول خيرا، شر الكتابة عن مدن وناس. نعم، شكرا. أولا زي ما قلت يعني إرضاء الجميع غاية لا تدرك، يعني هذا شيء معروف. والناس أي واحد أي أخ عايز يكتب نعم. يجب أولا الكاتب يجب أن يكون أولا ما يكون إنسان مجامل، يجب أن يذكر الحقيقة كما هي، ولا يكون إنسان عاطفي، شفتها، ولا يكون إنسان يعني يجب أن يكون إنسان واقعي. هذه مهمة جدا، حتى ويكون متجرد من العاطفية والميول، سواء كانت القبلية أو الميول زي ما يقولوا الطائفية أو القومية. يجب أن تذكر الأحداث كما حصلت، يعني هذه نقطة مهمة جدا. بعدين هؤلاء الأجانب اللي كتبوا عن تاريخ إريتريا وعن مدن، والله كتبوها كان عندهم نوع من التجرد، لأنهم لا ينتموا لهذا المجتمع، فكان يكتبوا ما كان يشوفوه، شفتها. ففي أنا ما أقدر أقول كتبهم هذه كتب صحيحة هي 100%، شفت، ما كتبوه كله هو صحيح 100%، لكن فيها نوع من المصداقية، ممكن تقدر تقول 90%. فالرجوع إليهم ككتب وثائقية يجب الرجوع إليها والاستفادة منها. هذه منطقتنا يا أخواننا، هذه مدننا، يجب أن نهتم بها ونكتب عن تاريخها ونوثقه. هذه المناطق فيها إرث ثقافي وحضاري، شفت، المفروض ما يجي يعني ما يمشي هباء. للأسف اليوم عندما تذكر المنخفضات تذكر بأنها منطقة متخلفة يسكن فيها رعاة بعيدين كل البعد، مع احترامي لكل من الذين كانوا يرعوا المواشي، واجدادنا كلهم كانوا يرعوا المواشي بالمناسبه، والناس كلها كانت كنا هكذا، يعني ابناء رعاة ومزارعين. ايوه، حتى اللي قاعد يسكن اليوم في المرتفعات كان يعيش في لو جاءت ايطاليا وهي التي بنت هذه المدن، بلا قبل مجيء ايطاليا الناس كلها كانت ساكنه عايشه في الارياف. نعم. يوصف انه هو انسان غير حضاري وغير متمدن وعندهم معلومات مغلوطه، شفت، عن هذه المنطقه. فيجب ان نوري ونبرز يعني ايجابيات هذه المنطقه، شفت، ونذكر تاريخها. لا، نحن ما نحتاج عشان نبالغ ولا نحتاج عن نكذب، لدينا حضاره ولدينا تاريخ ولدينا كل شيء صراحه وثقافه، شفت. فبالتالي يجب ان نذكره وندونه حتى تستفيد منه الاجيال القادمه ان شاء الله. بارك الله فيك أخي وسيد الكريم الأستاذ إدريس إبراهيم آيم، البشمهندس الكاتب يعني الناشط في العمل التجاري. نبارك لك في عمرك يا سيدي، وربنا يبارك لك إن شاء الله، وإلى مزيد من النجاح والتفوق والتألق والعمل الصالح بإذن الله. وهكذا أيها الإخوة المشاهدون متابعي قناة سلام الإعلامية، وفي حلقة من برنامج مع اللغة العربية استضفنا للمرة الثانية أخونا البشمهندس آيم للحديث عن كتابه تاريخ مدينة قندار الخضراء. إن شاء الله دائما الخضرة معك يا سيد الكريم، ونلتقيك إن شاء الله. إن لم نقل في كتابك الثاني إن شاء الله نلتقي بك في منعطفات إنجازات قادمة بإذن الله. بارك لك إن شاء الله لكل المشاهدين هذا الإنجاز، وبارك لك إن شاء الله، موفق في حياتك. مشاهدينا الكرام، تحياتي، محدثكم أحمد شريف مع زملائي في الإشراف والإخراج المونتاجي والإشراف الفني. نلتقيكم بحوله تعالى
في الحلقة رقم 54 من برنامج مع اللغة العربية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.